أهلا بيكم وأتمنى تكونوا بخير. كلمة أنا خايفة عليك دي كلمة ليها تأثير سلبي كبير جدا على شخصية ابنك وعلى حياة ابنك كلها. وإنت كأب وأم ياريت إنك تتفرج على الفيديو ده لأنه مهم جدا جدا بالنسبة لك، لأن أي كلمة أنت بتقولها بتأثر في شخصيته وفي حياته، لأن الكلمة تفرق. كلمة أنا خايفة عليك أو بتبين في تعبيرات وشك الخوف على ابنك الشديد والحرص الشديد عليه، أنت كده الحقيقة بتنقل الخوف لابنك وبتنقله التوتر والقلق، والنتيجة إنه هو بيخاف يواجه. ساعات لما بنروح الحضانات أو بنروح المدارس ونعمل سيشنز للأولاد ممكن تلاقي الولد ده في عينيه الخوف والقلق والتوتر، تحاول تطلب منه أي حاجة أو تحاول تطلب منه إنه يعمل حاجة لكن هو قلقان وخايف. ليه؟ نتيجة الخوف الشديد عليه في البيت، أو نتيجة إن إحنا دايما بنقول له كلمة إحنا خايفين عليك، ما تعملش كذا ما تعملش كذا، فبالتالي بقى هو خايف جدا من المواجهة في المجتمع. ساعات بنلاقي ولاد هما في البيت حاجة وبره البيت حاجة تانية خالص. ده نتيجة ايه؟ نتيجة ان احنا بنخاف قوي عليهم وبننقلهم الخوف، فبيجوا في المجتمع المفتوح بقى اللي بره هما كمان يبقوا قلقانين وخايفين، ولما ساعتها مش هيقدروا يواجهوا يبقى ساعتها هما مش هيقدروا ياخدوا المبادرة. هتلاقيهم موجودين في الحضانة او موجودين في المدرسة، اصحابهم هما اللي بيحركوهم، او خد القرار انه يبعد ويتجنبهم ويفضل ايه؟ قاعد على جنب. ده نتيجة ان احنا خايفين بزيادة عليه، خليناه قلقان ومتوتر مش عايز يواجه، وبالتالي مش هياخد المبادرة في حياته. تاني حاجة ممكن تعملها كلمة انا خايفة عليك، او انك احنا اوريدي بنتكلم معاه بطريقة بنحسسه ان احنا خايفين عليه، او بنحسسه بالخوف في تعبيرات وشنا. نتيجة ان هو مش بيواجه فمش بياخد المبادرة في حياته، اللي هيحصل انه هيخاف من التحديات، هيخاف يخوض التحديات اللي ممكن يقابلها في حياته. وده شيء خطير جدا جدا، لان انتوا ما تعرفوش قد ايه ان التحديات دي مهمة جدا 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 لحياته. التحديات دي يا جماعة لو انا كابني ما سبتوش يمر بحياته بتحديات، حتى لو كانت تحديات بسيطة جدا، انا للأسف بدمره جدا في حياته. ليه؟ لان السعادة اصلا في الحياة هي نتيجة الانجاز، ومفيش انجاز انا هعمله واحس بقيمته غير لما اعدي من تحديات في حياتي. فبالتالي انا لما بحرمه من هو يعدي من تحديات، انا كده بحرمه انه يحس بالسعادة، نتيجة انه حس انه عمل شيء بنفسه، حس بكيانه، حس بقيمته، حس بنفسه. فللأسف ساعات بيكون في مراهقين كده او في اولاد مكتئبين، حزنانين، متضايقين لوحدهم. ليه؟ لان انا نتيجة ان انا حرمته من التحديات وقفلت عليه قوي، مبقاش هو حاسس قوي بنفسه وبقيمته. عارفين ليه يا جماعة في السويد بينتحروا كتير قوي، وخصوصا في الشباب، رغم ان في رفاهيات كتيرة جدا، ورغم ان كل حاجة متاحة وكل الامور اللي هم محتاجينها عايزينها موجودة؟ ده مش نتيجة الترفيهيات، مش نتيجة ان الرفاهيات كلها موجودة، لا، نتيجة انه مفيش تحديات بيقابلوها. فللأسف احساسه بذاته واحساسه بمعنى الحياة مش موجود، ما بقاش سعيد، اصبح مكتئب ومش عايز يعيش، فبالتالي بينتحروا. فانتحارهم في السويد مش نتيجة الرفاهية، لكن نتيجة انعدام التحديات. فانا لما بحرمه من التحديات في حياته، انا بحرمه من فكرة انه يعمل انجازات ويتحدى ويشعر بالسعادة في حياته ويكون انسان سعيد. مادام هيخاف من التحديات يبقى هيكون انسان حزين مكتئب، مش هيكون انسان سعيد في حياته، لان مش حاسس بقيمته ومش حاسس بنفسه. ساعات للاسف ناس او اهالي تخاف على اولادهم من الرحلات، تخاف على اولادهم من الكامبات. بالعكس، انت لازم تديله الفرصة يطلع الرحلات ويطلع الكامبات ويخرج بنفسه ويشتري بنفسه. من اول 7 سنين يبدأ يخرج من البيت ويشتري من السوبر ماركت، مفيش مشكلة. من اول 12-13 سنة يبتدي يخرج لوحده ويروح مشاوير لوحده، ولو بنت مفيش مشكلة، لان انا بديله الفرصة ان يخوض تحديات في حياته، ولما يعدي التحديات دي هيحس بالانجاز ويحس بالسعادة. على فكرة الولاد اللي بتسافر بره وبتدرس بره بيكونوا افضل بكتير جدا وانضج بكتير جدا نفسيا عن الاولاد اللي بتفضل قاعدة في بيتها وبتدرس في الجامعة مثلا في بيت باباها او في البيت عموما. هما بيكونوا ناضجين اكتر نفسيا لانه عدوا في تحديات كبيرة جدا.
اعتمد على نفسه في السفر، عمل كل حاجة بنفسه، لما بيقابل اي مشكلة مفيش حد بيحلها له غير هو لنفسه اللي لازم يواجه المشكلة دي بنفسه. فبالتالي انا بشجع جدا ان ولادنا تسافر بره وتدرس، لان ده بيساعدهم جدا نفسيا وبيخليهم ينضجوا جدا نفسيا ويرجعوا تاني مفيش مشكلة، لكن هتكون مفيدة قوي. حتى لو هيسافر في محافظة تانية وهيقعد لوحده وهيدرس لوحده، ده شيء حلو جدا جدا لاولادنا وينضج جدا نفسيا. على فكرة حتى لو دخل الجيش ده هيفرق معاه جدا نفسيا وهيخليه انسان ناضج جدا نفسيا، لان هيشوف تحديات. فما تحرمش ابنك من التحديات، لازم تديله فرصة انه يقاوم الحياة بنفسه وانه يواجه الحياة. انت بتعد ابنك لمواجهة الحياة، ليس من الخوف والابتعاد او تجنب الحياة. ما ينفعش تقفل عليه، ما ينفعش تخلي من خوفك اللي عليه الشديد ده يخليك قافل عليه او قافل عليها ومش عايزهم يخوضوا حياة او يخوضوا اي تحديات في حياتهم، وانت اللي دايما بتديلهم او بتحل لهم كل المشاكل. على فكرة المشكلة بتاعت التسويف دي برضو موجودة في ناس كتيرة جدا من الاغنياء اللي موجودين في مصر، ان هم مش بيدوا ولادهم الفرصة انه يعدوا بتحديات، لا هم بيعملوا لهم كل حاجة، اي مشكلة يواجهوها هم اللي بيحلوها، فمفيش اي تحديات بيمروا بيها. فبالتالي الاولاد بتبقى متضايقة حزينة مش عارفين ليه. ساعات مراهقين او ساعات اولاد بيكونوا هم مكتئبين لوحدهم كده مش قادرين يعرفوا السبب ايه. على فكرة الموضوع ده كبير جدا، انك انت يكون عندك اكتئاب او عندك احساس بالحزن او بالضيق وانت مش عارف ليه، وبالذات في سن المراهقة هو بيكون حاسس انه مش قادر يحس بنفسه، متحوط عليه قوي، متحوطة عليها قوي، مش مدين لهم المساحة علشان يحسوا بنفسهم ويحسوا بالإنجاز أو التحدي ويعدوا بتحديات تساعدهم إن هم يحسوا بنفسهم ويحسوا إن هم عملوا حاجة ويحسوا بقيمتهم. عشان كده ما تحرمش ابنك أبدا من أي رحلة، من أي كامب، من أي مواجهة، من أي تحدي. لما يحصل مشكلة ليه سيبه هو يحاول يفكر يحلها الأول بنفسه إزاي، ما قدرش يساعده والمرة اللي بعدها سيبه لوحده. لازم يعدي بتحديات علشان ينضج نفسيا وعلشان خاطر يحس بالسعادة ويحس بنفسه ويحس بقيمته. تالت حاجة ممكن تسببها كلمة أنا خايفة عليك، أو شعورنا إحنا أو تعبيرات وشنا اللي بتبين خوفنا الشديد على أولادنا، إن ده بيسبب لهم هشاشة نفسية. ساعات اللي بيحصل إن مثلا يجي الولد يقع على الأرض مثلا، فالأم المصرية بتلقائية تتكلم بطريقة زي كده: ابني حبيبي انت وقعت، تعالى، وتاخده في حضنها وتطبطب عليه. طبعا ده حاجة غلط جدا، لانه اصلا هو هيفهم انه لما وقع على الارض دي حاجة غلط والمفروض ان هو ما يعملش كده، وهيخاف ويقلق ويتوتر ويحس كمان او يدمن احساس التعاطف ان عايز الناس تتعاطف معاه وتطبطب عليه. لا، لكن انا مثلا في اي سيشن في سوبر كيد او ريدي كيد مع الولاد، لما حد من الولاد بيقع ممنوع اي تيتشر ان هي تلمسه، ممنوع اي تيتشر تساعده، ممنوع. وبمنع تيتشرز ان هم يساعدوه، بقول له هو قوم تاني وكمل والعب، عشان اديله رسالة ان هو يقوم، انه مش معنى ان هو وقع يبقى خلاص، لا، ما يخافش، يقوم ويكمل ويستمر. انا بصلب نفسيته، بخلي نفسيته صلبة مش هشة. مش معنى ان هو وقع في حياته او وقع على الارض انه ده نهاية الكون او ان دي نهاية، لا، انا قوم تاني وكمل واستمر وكمل حياتك. ده شيء مهم جدا عشان نقوي ونصلب نفسية اولادنا، مش يصابوا بهشاشة نفسية، اقل مشكلة تحصل لهم يتعبوا ويزعلوا ويتضايقوا يرموا المسؤولية على بابا وماما. لا طبعا، انا لازم اقوي واصلب نفسية ابني. وعلى فكرة انا عايز اقول حاجة، ان يا ريت كبابا وماما ما تتوقعوش الشر او الحاجة الوحشة لاولادكم. ليه؟ لان ساعات اللي بيحصل ان لما بنتوقع الشر للاسف بيحصل. ما ينفعش ان احنا نتوقعه، بالعكس توقع دايما الخير وتوقع دايما الحلو لابنك، واعرف انك انت مش هتقدر تكون مع ابنك طول الحياة. مش لازم تعود ابنك على المواجهة، ولازم تعود ابنك على مواجهة الحياة علشان ينجح. لكن لو انت قفلت عليه وزودت القيود عليه وخفت عليه كتير، ده مش للأسف، انت كده بتأذي ابنك وبتدمر ابنك في حياته، لانه للأسف هيكون انسان مش قادر يمر بتحديات في حياته. اوعى ابدا تقول لابنك انا خايفة عليك او تحسسه او تنقل ليه الخوف في حياته. لا، دايما قول له انا واثقة فيك، طمنا عليك، وخلي بالك من نفسك،
وطمنا عليك وجو اون وما تقلقش وما تخافش. ده تحدي في حياتك، وده مهم جدا انك تعبر بتحديات كتير في حياتك عشان تكون قوي وانسان قوي قادر ان هو يكون ناجح ويكون سعيد. وحاول انك توفر كل وسائل الامان، لكن شجعه وما تخوفوش علشان هو لازم يواجه الحياة ويتحدى الحياة بنفسه علشان يكون انسان ناجح في حياته. ما تدمرش ابنك بخوفك الشديد او بخوفك الشديد عليه، لا، لازم تدوله الفرصة والمساحة والثقة علشان هو يقدر يعبر من الحياة وينجح في حياته. ومهم جدا انك تعرف انك زي ما بتهتم جدا بدراسة ابنك وبصحته، مهم جدا انك تهتم بشخصيته وتطورها، لان شخصيته هي اهم عامل لنجاحه في حياته. واحنا بنقوم بعمل برامج تنمية ذاتية مبكرة للاطفال من سن 3 لسن 16 سنة لتطوير الشخصية واضافة في عقله افكار ايجابية كتيرة جدا قبل ما تتكون اي افكار سلبية، وبنخلق انسان متكامل اللي هو السوبر. وهتشوف دلوقتي كل الكورسات بتاعتنا اللي احنا بنقدمها حاليا في المؤسسات التعليمية فقط، ونتمنى يكون ابنك معانا. شكرا جدا ليكم ونشوفكم على خير الفيديو الجاي. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير للفيديو، لان الفيديو مهم جدا، وخصوصا لينا كمصريين بنخاف قوي على اولادنا وبنحرص جدا عليهم.